السلام. الموضوع ديالنا اليوم هو كيفاش تكون عندك واحد الفورمة اللي هي زوينة او مثاليه. الجسم المثالي ما كنعنيش لك خاصك تولي بالي بيت، ولكن كندوي على جسم يكون بحال هذا متوسط، وخصوصا هذا هو الجسم المثالي. ودابا ندوزو لكيفاش تحصل عليه. اولا غتدخل اقرب جيم حداكم، من بعد سير عند شي coach اللي كيخدم عندو الكلشي. السيمانة الاولى تعلم في كاع les machines، زائد الطريقة الصحيحة اللي كتلعب بواحد الدور كبير بزاف. من بعد خاصك تزيد في الوزن اللي كتهز، هاد الحاجة غتخليك تزيد la masse بواحد الطريقة اللي هي زوينة. زائد ماشي غير هزيتي وزن ثقيل عليك غيخليك تضرب 4 العدات صافي، هذا غلط كبير. ديما خلي العدات ما يفوتوش 12 وما تهبطوش على 8. دابا ندوزو لتاني حاجة واللي هي ماكلتك. حاجة وحده اللي غنقولك هي حاول تختار غير شي application اللي غتحسب لك عدد السعرات الحرارية في الجسم ديالك. اولا غتعطيها معلومات ديالك، كيلوغرام او الطول ديالك. حاول كل 1 كيلوغرام في الجسم ديالك عطية شي 2 غرام ديال البروتين. مثلا فيك 50 كيلوغرام حاول تاكل 100 غرام ديال البروتين، وركز اكثر على البروتين. واحسن مصادر ليه هما الدجاج، اللحم والحوت. ودابا ندوزو لثالث حاجة واللي هي اهم حاجة في هادشي كامل، ولا مدرتيهاش غتضرب كلشي في ال zéro، واللي هي النعاس. النعاس راه حاجة ضرورية، حيت تما فاش الجسم ديالك فاش كيدير الاستشفاء العضلي. الناس تقريبا 7 و 6 السوايع ديالك، وهنا غتكون عرفتي كيفاش تبني واحد الفورمة اللي هي زوينة. زائد انك غتحتاج الوقت ديال بصح، حاول تصبر. Peace.